اشترط الفرنسي كيليان امبابي نجم باريس سان جيرمان على نادي ريال مدريد مجموعة شروط للانتقال للنادي الاسباني، وحط النجم الفرنسي مجموعة من الشروط لتعزيز صفقة انتقاله لنادي ريال مدريد في المستقبل. وكشفت الصحف ان في مطلبين للاعب الفرنسي للانتقال لنادي العاصمة الاسبانية، واول المطالب دي هي ان النادي الملكي يتعاقد مع الظهير الايسر للبي اس جي اشرف حكيمي. والمطلب التاني وهو التعاقد مع تيو هرنانديز الظهير الايسر لنادي ميلان الايطالي. واضافت الصحيفة ان النادي الملكي هيرفض العرضين اللي مصمم عليهم امبابي للانتقال لنادي ريال مدريد. والسبب الأول إن أشرف حكيمي كان لاعب سابق للنادي الملكي، واللاعب قرر المغادرة بكامل إرادته، وإن اللاعب الفرنسي تيو هرنانديز كان لاعب سابق لنادي ريال مدريد والنادي قرر الاستغناء عنه. ومن المعروف عن إدارة النادي الملكي إنها مش بتتعاقد مع أي لاعب بيخرج من صفوفه. بينت صحيفة ماركا إن النادي الملكي ممكن يضحي بشرط واحد للتعاقد مع اللاعب الفرنسي، وهو توفير أكبر راتب للاعب في نادي ريال مدريد. وكشف أنشيلوتي المدير الرياضي لنادي ريال مدريد إنه حاليا معجب بالثلاثي الناري في خط هجوم ريال مدريد، وهما رودريجو وفينيسيوس جونيور وفيدي فالفيردي، وان صفقة امبابي هيتركها للاعب نفسه وده لو قرر القدوم للنادي الملكي. وان النادي الملكي بيفكر في اسماء بديلة حاليا زي جودي بلينجهام نجم بروسيا دورتموند، وايرلينج هالاند لاعب مانشستر سيتي الانجليزي،